سلام بنات، صافا لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ جيسبر كو فوزالي بيان. فيديو جديده على القناه، فيديو ديال الطاقه الايجابيه. صراحه كنت باركه عكزانه وانا نقول لا ما غنبقاش عاكزه، غنوض نصور لهم فيديو كيف ما خرجت غادي نحطها لهم باش ما نغبرش عليكم بيان سور. المهم هذا النهار غادي نشارك معكم العشيه ديالي او الليله ديالي، زعما لا روتين ديال هاد الليله كيفاش غندوزوها. المهم غادي ندير شي حاجه عاديه ولكن غدوزوا معايا هاد الليله بسيطه كيف ما ديما. سينو نقول لك كيفاش جاكم الميك اب. درت اليوم ميك اب فريمون نبدل على ديما، درت الايلاينر روج على ليفر. شحال هادي ما درنا دي روج على ليفر بحال هكا وخرجنا هكا، راكم عارفين مع الماسك حتى شي حاجه ما كتبان. دونك قلت علاش لا ما نوضش ندير شويه الميك اب. قلبت لا فرانش، شوفوا المهم راه شعري ما ديتش عليه مصوبه غير هكا توشينغ في الدار. دونك قلبت لا فرانش بوغ شانجي وصافي. وقلت نوض واحد البلاكار هادي شي 3 ايام ولا 4 ايام وانا كنقول غنوض ليه ما غنوضش ليه، غنوض ليه ما غنوضش، كنقول حتى نصور فيديو ونوري البنات لي بواط اللي خديت كيفاش غادي نرتبهم، باسكو ديجا نتوما نصحتوني باش ناخذ هذوك لي رانجمون. واخا جبت غير لي بواط وواحد السليلات خديتهم نسيتهم عند ماما في الطوموبيل، دونك حتى نوريهم لكم في فيديو ما يجي ان شاء الله. سينو الناس اللي اول مره كيشوفوني كنقول لكم مرحبا بكم بيناتنا. الناس الجداد صراحه هاد لا سيمين زادوا بزاف ديال الناس في القناه ديالنا، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. جيسبر انني نكون في المستوى يعجبكم لي فيديو ديالي. سينو ناس القدام كنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم وعلى لي كومونتير ديالكم الزوينين. سينو الناس اللي ما مشتركينش كنقول لكم اشتركوا وبركوا على الجرس باش يوصلكم دائما جديد ديال لي فيديو ديالي. المهم كثرت عليكم في هاد الانتروداكسيون. وريهم قول لهم كوكو القاهم ربحهم في لو بارك. دونك غادي ندوز دابا الكوزينه نوريكم لي رانجمون اللي خديت وهانتوما معايا. بون لي في ها هما لي رانجمون اللي قلت لكم ماشي لي رانجمون لي بواط بلوتو اللي خديت. دونك شوفوا كيفاش دايرين فريمون زوينين ولو بري ديالهم راه اش نقول لكم ماشي غير ريزونابل. المهم ما عرفتش واقيلا شي ايرور ولا شي حاجه. المهم انا واقيلا خديت هادو غلا من هادو ولا عندهم يعني غلطوا في ليتيكيت هادي داروها بلاصه هادي. المهم هادو 5 دراهم واقيلا وهادو 10 درهم ولا 15 درهم. دونك علاش قلت لكم غالطين في ليتيكي جو بونس. دونك فوالا خديت هادو خديت منهم 5 وهادو خديت منهم 3 بوغ بنات لي انتريسي. هادو خديتهم من كارفور وصراحه لو بري جاني رخيص. حيت ديال ايكيا دوك الكبار دايرين لهم 45 درهم وهادو عجبتني لا كاليتي ديالهم. هانتوما المهم كيتحلوا من هنا شفتوا وعاود كيتحلوا كاملين. دونك انا خديت هاد الكبار باش ندير فيهم كونفليكس ندير فيهم المهم داكشي اللي عندي كتير، وهاد الصغار غادي ندير فيهم معدس لوبيا الروز فريمون براتيك باش ما يبقاش داكشي في جو بريفير ان يكونوا عندي هادو كتار في البلاكار على ان يكون عندي دوك الميكات وكيبقى يتخوى منهم داكشي. دونك فوالا وخديت هادي المهم هادي ديال الخضره عرفتو كانت عندي ديال ايكيا زوين وكينقي مزيان مي غنكون لحت واحد شي نهار مع الخضره. شكون اللي فايته جاريه عليه هاد القضيه ديال كيلوح الماس وداكشي مع الخضره. دونك فوالا غادي ندوز دابا نعمرهم وهانتوما معايا. البنات دونك انا ساليت عرفتو فريمون حسيت بواحد الراحه نفسيه ما نقول لكمش عليها. فريمون كتحسوا بالنظام. هاد لي بواط كيساويو النظام. فريمون دوك الميكات كانوا مرونين ديال الرونجمون. عرفتو دابا فاش حيدتو سورتو دوك الكراطن ديال كونفليكس كنخشيهم وما كيتحطوش دغوا كيطيحوا فريمون كيبقى مرون. المهم انا ما درت اكثريه لي بات حيت ما عنديش بغيت كنشري اللي عندي سولو بيه يعني كنشري غير فاش كنتشهاهم كنشري باكيه وحده
سينو لي بات هادو ثلاثه فيهم لي بات فريمون انا من عشاق لي بات بور الناس اللي ما عارفينهاش. دونك هنا ستفت لي بات، هنا درت لي كونفليكس، هنا درت الروز، وهنا درت السنيده، ومازال ان شاء الله غادي نزيد منهم. غادي نحاول كاع هادشي اللي عندي يعني كيدار في كيخصو يدار في لي بواط، ناخذ ليه لي بواط ديالو. ودوك لي رانجمون اللي خديت عرفتو خديتهم غير من درب عمر ب 13 درهم واحد الشبيكات، وكيجيو زوينين حتى هما في البيض. هما اللي غادي نستف فيهم بحال خمارات، دوك لي بواط ديال الشوكولا فيرميسيل ديال الشوكولا. المهم كاع داكشي اللي كيبقى هكا مرول باغطو في هاد الرانجمون هذا. اي سورتو كو انا عندي الداخل راه ديما كتلاحظوها. دونك هادوك غادي نجيبهم ان شاء الله من عند ماما ونستف فيهم ونوريكم ان شاء الله لو ريزولطا. مي سينو هادو صراحه فرحانه بهم يعني 100%. وكيف ما شفتوها نتوما دابا داكيه كامله جات هكا عامره هانتوما. المهم انا جميع انواع لي بارت كنستعملهم. حتى السنيده صراحه كنديرها في دوك القراعيد جوج مرات طاحوا ليا كنجبدهم وكتزلق ليا لتحت وكتهرس. دونك هذا فريمون براتيك. دونك المهم انا ما عنديش هناك بزاف، غادي نزيد حتى هي ونعمرها. والروز حتى هو مهم فريمون براتيك وكيبقاو يعني تيبقاو مستفين ونقيين. دونك فوالا هادو اللي كنت باغا نبارطاجي معكم. واحد شويه غادي ندوز نوجد العشاء. المهم غادي ندير غير ديال البيتزا، ولكن بغيت هكا ندردشو وندخلكم معايا فاش كونوا كنوجدوا البيتزا وكنقول لكم ا توت عليه. غالي في وانا يلاه جيت دابا للكوزينه غنوجد بيتزا سريعه. هذه البيتزا في دقائق اللي كنصاوب صراحه غابيد ما كتاخذش الوقت فيك ما كتعجنوا العجينه لا والو. هادو دوك لي بات اللي كيكونوا ديجا واجدين في سوق مرجان كارفور بين يعني باغتو كتلقاوها. ولا صوص كندير هذه ديال بانزاني، هذه فريمون زوينه ولذيذه. دونك كنستعمل هادو وكندير فرomاج غابي طون مايس شويه زيتون يعني غابيد كتوجد في 5 دقائق. يعني فوق دابا ديجا دايره كيسخن ويعني كتعجبو هاد البيتزا. دونك جو بروفيت انني كنوجدها ليه هكا في العشاء باش كيتعشى ليا. يعني الا درت ليه شي حاجه اخرى ما غاديش ياكلها. ايوا وكندير ليه هادي باش ياكلها. دونك انا كنوجد البيتزا ديالي. دونك المهم كندير كلشي في دقه وكنخشيها في الفران باسكو ديجا كتكون هاد لاباط طايبه نص طايبه. عرفتوا هاد لاصوص دايره بحال شنو كيقولوا ليها ما عقلتش على لا مارك. مي مهم لاصوص ديال لي بات كتحسوا بها بحال في ميزون، يعني كتحسوا بحال مصوبه غير في الدار. هذه الاولى وغادي ندوز نصاوب الثانيه. فوالا لي في دونك هما لي بيتزا ديالي وجدوا. دونك ها الاولى ها الثانيه. المهم هذه ديال اسامه، هذه ديالي انا ويانيس درت فيها شويه الفرomاج حيت يانيس كيبغيها ما كيبغيش فيها الفرomاج بزاف، وما درت الشامبينيون حيتاش ما كياكلوش. دونك كيف ما شفتوا صوص طوماط طون مايس الزيتون شويه ديال الفلفله وشويه ديال الفرomاج غابي. دونك او فريمون غابيد يعني واخا تكونوا عاكزين ما فيكم لي وجد. الا كانوا عندكم هاد لي زانغريديون في الدار راه ما يعني ما كتعكزوش عليها. دابا غادي ندير ديال يانيس في الفوغ طيب وغنخلي ديال اسامه دو كوتي حتى يجي الجوع وكنقول لكم تو تاع. هلو البنات، نهار جديد. المهم باينه نهار جديد قولوا لي. وليت كنصور لكم دائما على 2 جوغ مي باش ما يجيش الفيديو قصير وممل. دونك قلت غنخليه حتى الغدا ونزيد لهم الصباح ديالي اولا النهار المهم حتى العشيه عاد كنبدا لو مونتاج. المهم ما ديرش عليها التعكيكه كندير هاد الجماعه ديال العويدات فريمون كتعجبني. مي منين ولاو عندي هاد الخلفات فريمون انتما شوفوا راه الخلفات ولاو عندي. دونك هادشي كامل راه كيطوال هنا باغطو شوفوا
وهادشي الحمد لله غراس الزيوت اللي كندير. المهم هاد الايام بعد ما درت لي ماش ما بقيتش كندير زيوت، كندير دابا غير زيت ارغان، مي حتى هو بدا كيخلف ليا في شعري. دونك هانتوما هاد لابارتي كامله ما كانش هنا الشعر وبدا كيعمر. كندير هاد الايام كندير غير زيت ارغان ديال ناتيل. مي سينون اللي دار ليا الخلفه صراحه هما لي كومبليمون اليمونتير اللي كنشرب. سورتو فور كابيل هو اللي وافقني مزيان. شوفوا جاي يدير لكم سلام. شو انا ودي لابس لا تونو ديال الباسكيت. او زاز الشعيكيكا الشعر طوال وبدا كيتشاكك، مي غادي نخليه ليه صراحه، غير كندير ليه السيروم كيولي زوين. المهم دابا هو راه شوفوا واش داير. شوفوا خديت ليه هذاك الصابو من ال سي واي كيكي هاد لا سيمين. خديتو ليه ب 45 درهم، فريمون زوين ما كيحيدوش من رجليه وعاجبو. المهم كيف ما شفتوا فقت الصباح، المهم فطرنا. لا روتين ديال الصباح ديال كل نهار صراحه صبحت ناعسه اسامه مشى الخدمه، جيت تحولت هنا انا ويانيس بقى كيتفرج، عطيته فطر وبقيت متكيه. دابا بدلت حوايجي. ها ماما ها شنو كيتحتت معاكم. دونك دابا غادي ندوز نصاوب الغدا وغنبارطاجي معاكم. قول لهم كوكو لي في. لا قول لهم لا انت كام كيدوي معاكم. يعني راه العام الجاي غنديروا ليه شان يوتيوب، شريو ليه كاميرا وبدا يصور لكم حتى هو لي فلوق. المهم غادي ندوز نصاوب الغدا. غادي ندير اليوم خضيره في الفران بشويه ديال لادانت. المهم هي نورمالمون تقدروا تقليو لادانت ابار اولا ديروه ابار، مي انا كندير خضيره معاها لادانت باش كتشرب ديك لاكامه وكتجي لذيذه وغابيد البنات وصحيه. يعني كديروا اي خضره عندكم في الدار كديروها صافي. بركه عليهم. قتلتيهم بالهضره. شنو هادي شفرتي عليا ديالي هذيك؟ ها يا كيتي يلا ندوز نصاوب الغدا ديالي وانتم معايا. بون البنات انا يلاه نقيت دابا الخضره. شوفوا درت البطاطا، فلفله، قرعه، رنجال وخيزو. المهم نتوما وجه ديالكم. هنا دي مخصو ديال الحامض تما كنديرهم كيطيبوا معاه. دونك غادي نقردهم وغادي ندير لهم لقامه ديال الحوت وغادي نزيد عليهم دوك لي مخصو ديال لادند وغادي نخشيها في الفران. المهم ما تكثروش عليها الماء باسكو ما كتبغيش الماء باش كتجي ديك الخضره بحال مقرمشه، فريمون كيجي لذيذ على حسابي. دونك غادي ديروا لقامه ديال الحوت العادي يعني ملحه، بزار، كمون، تحميره، شويه ديال سكينجبير، زيت العود، زيت الروميه، المهم كلشي، خرقوم، تومه، شويه ديال الحار وشويه ديال لاصوص طوماط. دونك هادشي اللي كندير فيها اي فريمون كتجي زوينه. دونك غادي ندوز دابا نصوبها ونديرها في الفران وانتم معايا. فين نمشي باش نشرو لي كروكيت بوغ هاو وشنو شوف عنان. اوكي يلا طلع لاسانس. حنا لا رجعنا للدار. المهم رجعنا دخلنا نيشان الكوزينه واحد سبوط عرفتو كيتخنقني الكوزينه كتبان ليا مظلمه. دونك قلت لاسامه يبدلوا ليا. عرفتو فريمون حليناه وهبط داك التراب للارض. غنقلب لا كاميرا ونوريكم فريمون واحد الحاله. نقلب لا كاميرا ونرجع لكم. كانتوما البنات ها هو سبوت اللي تحرق، هو ماشي تحرق. المهم ها هو الاخر هو الدوخ جربناه في هاد البلاصه خدام، غير داك ما شنو كيقولوا ليه ديك العيبه البيضاء هي اللي تحرقات. المهم راه حطو تما تيمشي ياخذ ليه. شوفوا فاش حلو، شوفوا الكوزينه كيفاش ولات، شو المعاناه ديال الزليج الكحل كيفاش كتكون. دونك غادي نحاول غابيدمون هكا نجمع هادشي باش ما يخرجش ليا رفسه للدار ونرجع لكم. وكوكو لي في بون بعد ما سالينا سبوت. المهم دابا غادي ندخل انا ويا نيس ندوشو ولبست بيجامتي ونبركو نرتاحو شويه. المهم ما دارش لاسيس دونك غادي نعس غالبا اليوم. غادي نعس مع ديك 10 ونص ماكسيموم. سينون بوغ البنات اللي غيكونوا انتريسي باغ لا روب هادي راه ديجا شاركتها معكم. شوفوا كتجي فريمون طويله تحت الركبه. ديجا كنت شاركتها معكم في الصيف اللي فات. كنت خديتها ما هي فيرزاتشي مي ماشي فيرزاتشي من فيرزاتشي. كانوا صيفطوها ليا لو سيت يونز جو بونس لا بقيت عاقله فوت كيكا. دونك غادي دابا ندير بان دويل شعري. المهم غادي ندير هذا ديال ارغان ديال ناتيل. المهم هذا غير ارغان ما فيه والو.
ويل دارغون بوحدو. المهم هذا ديال الوجه لو كور والشعر، مي انا كنديرو اكثريه لشعري. دونك غادي نديرو وعدا باش ندخلو ندوشو. دونك فوالا ما عرفتش شنو هادشي اللي دايري ليا فيغوياج ما عرفت شنو. دونك فوالا كنعطيكم رونديفو فيديو ماجي. الناس اللي ما مشاركينش كنقول لكم ما تنساوش انكم تشتركوا باش ان شاء الله غادي نحط لكم دي فيديو جدادين و ان كونسيبت شويه نبدل باش يعني باش نبدل لكم هكا لو ستيل وما تملوش من لي فيديو. كنعطيكم رونديفو كيف ما قلت لكم فيديو ماجي. غرو بيزو بسلام عليكم.